السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة رمضانكم كامل وصحة فطوركم. قبل ما نبداو يعني في الأكل، أنا وجدت الطبلة تاعي المتواضعة، فيها طاجين الزيتون، فيها شوربة، فيها لحم الحلو، فيها خبز، وفيها كسرة كما راكم تشوفوا، فيها بوراك، وفيها البريك، فيها فريت، فيها macédoine كما راكم تشوفوا، وفيها حميس. ها هو هذه هي الطبلة تاعي المتواضعة. نتمنى تكون عجبتكم، لان ضروري واحد كي يطيب ما يرميش، يطيب واش الحاجة اللي ياكلها وما يرميش، فهمتوا؟ هنا درت شربات بالقارص، هنا كاينه كازوز، وهنا كاين شربات تاع تشينا، يعني عصير البرتقال. هذه هي الطاولة تاعي لنهار اليوم، نتمنى تكون عجبتكم، ونتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله.